لو كان الفقر رجلا لقتلته. مقولة قالها سيدنا علي بن أبي طالب وضحت قد إيه الفقر صعب على أي إنسان. الفقر كلمة ممكن نترجمها لثلاث معاني، وهما الضعف والحرمان والذل. دايما الشخص الفقير بيعاني، ولكن مع المعاناة دي بيتولد أسمى هدف ممكن يوصله أي إنسان، وهو النجاح. وزي ما بيقولوا النجاح بيتولد من رحم المعاناة. حكمة ربنا إنه خلق الفقير والغني، لأن لازم الحياة يكون فيها اختلاف وتفاوت في الطبقات. يعني مثلا ممكن واحد فقير لو اغتنى الفلوس دي تفسده، ولو واحد غني افتقر ممكن يضل طريق ربنا. بس ايه اللي ممكن يحصل لما شخص فقير يقرر انه يكون اغنى من كل الاغنياء اللي قابلهم؟ لا، ومش بس كده، ده كمان هيذلهم بسلاحهم المفضل، سلاح المال. ده بالظبط اللي عمله فهمي عبد الهادي بطل فيلم حتى لا يطير الدخان. بس قبل ما اكمل كلامي عن حتى لا يطير الدخان، يا ريت يا صاحبي تكون جهزت كوباية الشاي، لان المشخصاتي هيبدأ الحكاية بتبتدي في سنة 1984، ولما بيتعرض حتى لا يطير الدخان في السينما بيقدر انه يحقق نجاح طاغي. المفاجأة في الفيلم كانت عادل إمام. عادل إمام كان أول مرة يقدم دور تراجيدي صرف زي ده. قبل كده عادل إمام كان محصور في أفلام الكوميديا، والكل شايفه إنه كوميديان مش ممثل درامي. لكن عادل إمام كان رافض منطقة التصنيف، وشايف نفسه إنه يقدر يقدم كل أنواع التمثيل مش بس كوميديا. وفعلا عادل إمام عمل ده وكمان نجح فيه. عادل إمام هو الممثل الكوميدي الوحيد اللي قدم أكشن، بس مش أكشن هزلي، ده أكشن بجد. وفي التراجيدي عادل إمام قدم مجموعة أفلام قوية، منها فيلم حتى لا يطير الدخان اللي هنتكلم عنه النهاردة. بنشوف طوال أحداث الفيلم بطلنا فهمي عبد الهادي ومعاناته مع الفقر. فهمي طالب متفوق في دراسته، بيدرس في كلية الحقوق، دايما بيجيب تقديرات عالية. شخص متميز زي فهمي بيحس ان سلاح التعليم لوحده مش كفاية عشان يخلي مجتمع الأغنياء اللي حواليه يحترموه ويقدروه. عشان كده فهمي بيلجأ للدخان، وده اللي بنشوفه في جلسات الحشيش اللي هو كان بيعملها لأصحابه الأغنياء، واللي كانت علاقتهم بيه كلها استحقار وذل. بالرغم ان فهمي أعلى منهم دراسيا، لكنهم كانوا شايفينه أقل منهم لأنه ما عندوش المال. شرارة فهمي وغضبه بتتفجر لما أمه بتمرض، وبيحاول إنه يساعدها ويدخلها المستشفى عشان تتعالج. وعشان كده بيطلب من أصحابه التلاتة إنهم يقفوا جنبه ويسلفوه عشان أمه ما تموتش، لكن مفيش حد من الأندال التلاتة بيساعده. اسبوع وهي بتموت قدامي وانا مش قادر اعمل لها حاجه. وهنا أم فهمي بتموت، ومعاها بيموت فهمي الشريف، وبيتولد مكانه نسخة تانية لفهمي، بس مش نسخة ضعيفة زي النسخة اللي شفناها في النص الأول من الفيلم. دي نسخة أكتر قوة وأكتر ذكاء. بداية وصول فهمي للثروة بتكون من خلال جلسات الحشيش، ومع الوقت بيكبر فهمي وبيختني وبيكون أكتر ثروة من أصحابه اللي بيفتقروا. تأثير الأدب على السينما كبير، محدش يقدر ينكر ده. معظم الأفلام المصرية الناجحة هي في الأصل كانت روايات. يا جماعة، روايات نجيب محفوظ شكلت جزء كبير من صناعة السينما المصرية، ومعاه طبعا إحسان عبد القدوس. الاتنين دول كان قلمهم وفكرهم قريب من بعض. الاتنين بيحبوا الواقعية في كتاباتهم، وده بالظبط اللي بيحسه أي قارئ أو مشاهد للأفلام في السينما. شخصيات إحسان عبد القدوس ونجيب محفوظ شخصيات واقعية، ممكن تقابلها في الشارع وانت قاعد على القهوة في أي مكان بتروحه. الاختلافات بين رواية حتى لا يطير الدخان والفيلم كتيرة جدا وهتصدمك. عزيزي المشاهد، الرواية في المقام الأول رواية سياسية. طبيعة شخصية ثانية في الرواية كانت بنت عاهرة وغنية، وكان فهمي بيستغلها على طول عشان يرضي شهوات أصحابه، وده عكس اللي شفناه في الفيلم خالص. ثانية اللي ظهرت في الفيلم كانت بنت بريئة جواها انكسار، محدش قدر يحس بانكسارها ده غير فهمي. في نهاية الفيلم مصطفى محرم بيقرر انه يعاقب البطل، وبالفعل ده اللي بنشوفه لما فهمي بيدفع تمن أفعاله وبيموت في النهاية. مصطفى محرم اختار النهاية الحزينة، لكن إحسان عبد القدوس اختار نهاية واقعية وسعيدة في روايته. في نهاية الرواية بيظهر فهمي عبد الهادي في المشهد الأخير وهو بيعد دولارات. وهنا إحسان عبد القدوس كان عايز يقولك إن نموذج فهمي عبد الهادي هيفضل مكمل، ولو مات فهمي هيتولد فهمي جديد بداله. وبالرغم ان حتى لا يطير الدخان ناس كتير بتعتبره من افضل اعمال عادل امام، لانه ما كانش عايز يعمله، بالرغم ان القصة كانت عجباه جدا.
عادل إمام ما كانش عاجبه فكرة موت البطل في النهاية، وكان عايز النهاية تبقى سعيدة زي أفلامه اللي فاتت اللي دايما كانت نهايتها ما بتنكدش على الجمهور وما كانتش كئيبة، لأن عادل إمام كان قليل قوي لما بيموت في أي عمل فني. قبل كده عادل إمام كان مات مرتين، أول مرة كان في مسلسل أحلام الفتى الطاير، وتاني مرة في فيلم إحنا بتوع الأتوبيس. وعشان كده مصطفى محرم غير رأيه وكتب 3 نهايات سعيدة للبطل، لكن في النهاية عادل إمام اقتنع إن فهمي لازم يموت. بسبب حتى لا يطير الدخان حصل خلاف بين نور الشريف وعادل إمام في مهرجان قرطاج الدولي. عادل إمام اترشح لجائزة أفضل ممثل عن الفيلم ده، وكان نور الشريف عضو لجنة التحكيم، ولكن الجائزة راحت ليحيى الفخراني عن فيلم خرج ولم يعد. وبسبب كده عادل إمام زعل من نور الشريف لأنه في نظر الجمهور كان يستحق الجائزة أكتر من الفخراني. في نهاية الفيديو قولي انت ايه رأيك في الفيلم، عجبك ولا لأ؟ والأهم من كده هل عجبتك نهاية الفيلم؟ مستني رأيك في التعليقات. لو وصلتوا لحد هنا يبقى اكيد الفيديو عجبكم، فياريت ما تنسونيش بلايك واشتراك في القناة، وياريت كمان تفعلوا زر الاشعارات عشان يوصلكم كل جديد. كل حي بياخد نصيبه ومناش حاجة، بس احنا كمان لازم ناخد نصيبنا بقى ثانية. لا لا، مش كنت عايز اتكلم معاكي في حاجة كده. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك واشتركوا في قناة المشخصاتي عشان تشوفوا كل جديد المشخصاتي.